أهلا وسهلا فيكم رفقاتنا لهالفيديو الجديد من فيديوهات قناة تقنية عربية. بهذا الفيديو رفقاتنا رح نتعرف على طريقة حل مشكلة انقطاع الانترنت على الراوتر أو انطفاء أضواء الانترنت عن الراوتر، ورح نتعرف بهذا الفيديو على الطريقة الصحيحة لتوصيل الفلتر الخاص بالراوتر. خليكم معنا. بالبداية أصدقائي بتمنى منكم الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس، وإذا كان عندك أي سؤال اترك لي إياه بالتعليقات أسفل الفيديو، ولا تنسى ما تدعمني باللايك. إذا مثل ما حكينا أول فيديو أصدقائنا، كتير بتواجهنا هي المشكلة إنه بتنقطع الإنترنت تمام، وبيضل ضوء الدي اس ال شغال، أو بينقطعوا الاثنين سوا، الضوين بينطفوا سوا. طيب شو الفرق بين هدول الضوين؟ صديقي، ضوء الدي اس ال هو ضوء الدارة المركبة على خط الهاتف عندك بالمقسم أو مقسم المنطقة اللي أنت ساكن فيها. ضوء الإنترنت هو الخدمة المقدمة لك من مزود خدمة الإنترنت، تمام؟ يعني بمعنى آخر، إذا انطفى ضوء الدي اس ال أكيد رح ينطفى ضوء الإنترنت معه، ولكن إذا انطفى ضوء الإنترنت ليس بالضرورة إنه ينطفي ضوء الدي اس ال. يعني ممكن تنطفى الإنترنت، لمبة الإنترنت عندك، ويضل ضوء الدي اس ال شغال. طيب لنفرض بالبداية رح نكون بالعطل الأسهل والأقل يعني ضرر، اللي هو انطفاء لمبة الإنترنت. إذا انطفت لمبة الإنترنت عندك صديقي، أهم شيء إنك تتأكد ما عليك فاتورة على خط الهاتف أو فاتورة على خط الإنترنت اللي أنت متصل فيه. بتتصل بمزود خدمة الإنترنت وبتسألهم هل علي فاتورة، هل علي أي إشكالات أو شيء متعلق بالإنترنت بالراوتر الخاص فيني، وهن بيجاوبوك. رقم 2، إذا كانت مطفية لمبة الإنترنت وضوء الدي اس ال لساته شغال، تأكد من ضبط الإعدادات الخاصة بالراوتر. الراوتر فيه له إعدادات مقدمة من مزود خدمة الإنترنت، تأكد إنه موجودة بالشكل الصحيح بالراوتر. ممكن حدا بالغلط عامل ريست للراوتر، ممكن جاي الكهرباء بشكل خاطئ بالراوتر عمل ريست لنفسه، أو عمل ضبط مصنع لوحده من دون ما أنت يعني تتدخل فيه. وممكن وبتصير هي الشغلة تمام بقى، ممكن انمحت الإعدادات أو حدا من الأشخاص يعني حابب يأذي أو يلعب وفايت ومخربط الإعدادات جوا ورايح الإعدادات من الراوتر. طبيعي جدا بتروح الإنترنت عندك وبيضل الدي اس ال شغال. وهلا رح نحكي اصدقائي اذا كان ضوء الدي اس ال وضوء الانترنت رايحين سوا، او حتى ممكن ببعض الحالات ضوء الانترنت يروح يضل ضوء الدي اس ال. ولا بننتقل للحل الثالث. الحل الثالث صديقي انه تتاكد من توصيلات الفلتر ووصلات الهاتف بالشكل الصحيح. اذا هلا انا عندي الفلتر الخاص بالتليفون او الخاص بالراوتر، بدي اتاكد من توصيله بالشكل الصحيح. في له طريقه وحيده فقط ما في غيرها، ولازم تتبعها لتوصيله بالشكل الصحيح ليجيب لك انترنت وتقدر تتصل بالهاتف عندك بالبيت دون ما تسبب اي مشاكل على الراوتر. طيب مثل ما احنا شايفين اصدقائي، الفلتر بيجي بهذا الشكل. الخط الرئيسي، انتبه لهي النقطة، الخط الرئيسي اللي جاي من علبة الهاتف باسفل البناء، باسفل البناء بفوت بهذا المكان الفرداوي، تمام؟ طيب اوكي خلصنا من الهي. وعندي خطين بيطلعوا من الفلتر، خط مرسوم عليه سماعة أو مكتوب عليه فون، وخط مرسوم عليه كمبيوتر أو مكتوب عليه مودم. اللي مكتوب عليه مودم تمام، هذا الخط الأسود اللي مكتوب عليه مودم حصرا لعند الراوتر فقط، فقط وراوتر وحيد فقط، تمام. والخط اللي مرسوم عليه سماعة أو مكتوب عليه فون لعند كل تليفونات البيت. لو واصل 100 تليفون بالبيت بتفرع مما بعد الفلتر، بعد الفلتر بتفرع لسماعات البيت كلها. من قبل الفلتر إياك تفرع أي تفريع على أي سماعة أو أي تليفون، كله من بعد الفلتر، تمام. السماعات والهواتف كلها من بعد الفلتر. الراوتر خط وحيد لعند الراوتر هون، تمام. بهي الطريقة بتكون وصلت أنت الفلتر بالشكل الصحيح، تمام، وتأكدت انه الانترنت عم تجيك بشكل صحيح 100%. رابعا صديقي، وبعد ما انت تأكدت من توصيل الفلتر والوصلات بالشكل الصحيح ووصلتها بالراوتر وما شعلت لمبة الدي اس ال او ما شعلت لمبة الانترنت، علما بنرجع لاول خيار اللي هو انه تأكدنا ما في علينا فاتورة، ممكن يا صديقي احد هي الوصلات فيه مشكلة. يعني هذا المكان تمام اللي هون، او ممكن هاي الار جي ممكن يكون عليها صدأ صديقي، واذا كان عليها صدأ ممكن تأثر على جودة خط التليفون، وممكن تأثر على انقطاع الدي اس ال كليا عن الراوتر، يعني ما في حرارة على التليفون. كيف فيني نظفها؟ فيني نظفها عن طريق بخاخ الكونتاك، هذا اللي بيجي بلا زيت، اللي احنا بنسميه كونتاك 90، بيتطاير بسرعة بالهواء، وفي منه كونتاك 120 او اكثر، تمام.
اما الكونتاكت 60 اللي بيكون فيه زيت لا انصح باستخدامه، لانه بالعكس بيخرب اكثر ما يصلح. بالنسبه لهذا الموضوع، للموضوع الالكتروني، انتبه، لانه الكونتاكت 60 له مجال عمله في مجال رومانات المراوح، او يعني امور تزييت شغلات ثانيه. طيب اذا هذا الكونتاكت فيني بخ عليها بهذا المكان ببخه بسيطه هيك، وعن طريق فرشاه الاسنان فيني نظف هذا المكان، او نظف الار جي، تمام، إذا كان عليها أي صدى. هذا الكلام ينطبق على كل المداخل والمخارج بالفلتر بهذا المكان بهذا المكان. وأخيرا والمهم جدا أيضا بالراوتر، لأنه ممكن مدخل الهاتف بالراوتر يكون فيه مشكلة صديقي. ممكن هون يكون الصدى، ممكن هون يكون داخل حشرة أو أي شيء داخل بمكان خط الهاتف وعلقانة، وأنت بحاجة لتنظيفها. تمام. طبعا بدك تنتبه من وين موجودة الأسلاك. الأسلاك عندي هون بالاتجاه الأعلى، بدي نظفهم بعد ما بخ الكونتاك بهذا المكان. تمام. ونظفها وأزيل الصدى من عليها. تمام صديقي. إذا أنا تأكدت من أنه ما عندي أي صدى أو أي مشاكل بالآرجيات وبالمداخل والمخارج عن طريق تنظيفها بالكونتاك أو بفرشاة الأسنان. وبعد ما عملت عمليات التنظيف كلياتها، شو في عندي خيار خامسا؟ فيني اقول لك بقى انه انت لازم هذا الخط الرئيسي اللي داخل بالفلتر، لانه ممكن الفلتر يكون مضروب من الداخل. هذا الخط الرئيسي بتشيله من هون وبتلغي الفلتر كليا، وبتلغي جميع الوصلات اللي عندك بالبيت والهواتف اللي بالبيت كلها بتلغيها، والخط الرئيسي اللي طالع عندك من علبة الهاتف توصله بالراوتر مباشرة. تمام صديقي. وعندك اما بتوصله بالراوتر وبتنتظر لحتى يشعلوا اضواء الدي اس ال والانترنت، واما فيك توصله مباشرة بهاتف. تمام. فيك توصله بخط تليفون وتتأكد انه في عندك حرارة. بدك تتأكد في حرارة، لانه ممكن خط الهاتف اللي جاي لعندك من العلبة من اسفل البناء لعندك على البيت فيه مشكلة مقطوع، او ممكن الخط الواصل ما بين مقسم الهاتف ولعندك على العلبة يكون مقطوع، في عندك عطل، يعني عطل شامل بالمنطقة كلياتها. فيك بقى ساعتها تخبر المقسم عن هذا العطل. اذا ممكن يكون خط الهاتف المضروب الرئيسي، بالتالي انت بتتأكد انه في عندك حرارة على الراوتر بالوصل المباشر من العلبة الهاتف بأسفل البناء لعند الراوتر مباشرة، أو لعند جهاز هاتف تتأكد أنه في عليه حرارة وإشارة طون على الهاتف. بعد ما تأكدت من هيك الأمور وراجعت، بإمكانك هون ساعتها بقى تراجع مزود خدمة الانترنت، أو تراجع مقسم الهاتف مباشرة، تراجعه وتتأكد أنه ما عندك أي مشكلة على البوابة، أو البوابة ما فيها أي عطل بمقسم الهاتف ويصلحوا لك إياها. شكرا لمتابعتكم أصدقائي، وإلى اللقاء بفيديو جديد من فيديوهات قناة تقنية عربية.